السلام عليكم، نبداو تمرين جديد. التمرين هذا يقول لك: a prime number is a number that have two divisors، يعني عدد أولي هو العدد اللي عنده قاسمان فقط، يعني زوج قواسم، اللي غالبا هو نفسه والعدد واحد. التمرين يقول لك write a program، يعني يكتب لي برنامج اللي يدير لك check if a number is prime or not، يعني يفيريفي لك الى راهو prime ولا لا لا. Okay، ومن بعد سؤال ثاني يقول لك generalize this program، يعني généraliser لي هذا ال programme باه نلقى les primes كامل اللي قل من او يساوي 100. مثال، ندي مثال: اذا مديت له n equal to 5، 5 is a prime number. علاش؟ لانه القواسم تاعو واحد وخمسة برك. اذا ديت مثلا n is equal to 10، 10 is not prime number. علاش؟ لانه القواسم تاعو عندك الواحد، عندك زوج، الخمسة والعشرة، عندك تسمى ربعة. كيفاش نحل المشكل هذا؟ ممكن ندير variable اللي هو i يمشي لي من الواحد حتى ال n تاعي، اللي هو في الحالة هذه par exemple نديوه 10. Okay، ومن بعد ندير variable جديد اللي نسميه count، اللي يحسب لي شحال divisor عندي، شحال القاسم عندي، ونبدا نمشي من ال i من الواحد حتى ل10. كل ما نلقى divisor، ال count هذاك نزيدو بواحد، صح؟ يعني نحسب، حاب نحسب شحال divisor عندي. Okay، نبدا مثلا بالواحد. Est-ce que الواحد راه divisor؟ ايه، نزيد ال count واحد. اثنين divisor؟ ايه، نزيد counter واحد. Okay، ثلاثة divisor؟ لا لا. أربعة موش divisor، حتى نوصل لخمسة. الخمسة راهو divisor؟ ايه، نزيد ال counter واحد، and so on. نكمل هكذا حتى نوصل مثلا حتى لتسعة، موش divisor ما نزيدش. العشرة نزيد، راهو لأنه divisor. تسمى راح نلقى ال counter تاعي ولا عدد القواسم تاعي هو ربعة. مادام انا على بالي شحال قاسم عندي، تسمى نقدر نعرف بلي راهو prime ولا لا. راهو اذا كان اثنين، يعني اذا كان عدد القواسم اثنين راهو prime، اذا كان اكثر راهو ماهوش prime. Okay، نديرو مثال ولا نديرو ال programme اللي يدير لي الحاجه هذه. Okay، كالعاده نبدا ال programme تاعي ب n وال count. Okay، نقرا ال n من عند ال user، ومن بعد ندير for int i من الواحد حتى ال n تاعي. بصح في الحالة هذه راهو أصغر أو يساوي. علاش؟ لأنه ال n بحد ذاته راهو داخل في ال loop. Okay، وما نبداش من الصفر، نبدا بالواحد في الحالة هذه. Okay، ال count هنا قداش نزيد؟ نزيد بالواحد، باينة. Okay، بصح وقت نزيدو، est-ce que نزيدو ديما؟ نزيدو غير كي يكون ال i divide n. Okay، واش معناتها هذه؟ كي يكون ال n mod i equal to 0. Okay، تما نزيد ال count بواحد. هنا كي يخلص ال loop راهو تما يخلص يحسب لي ال count تاع divisor كامل، يحسبهم، يخلص شحال عندي divisor راهو في ال count. Okay، تما نقول له اذا كان ال count equal to 2، اذا كان زوج، واش معناتها؟ معناتها d ولا n is prime. Else، اذا كان ال count ماهوش يساوي اثنين، نقول n is not a prime number. هكذا نكون خلصت البرنامج اللي يدير لي check if the number is prime ولا لا لا. اذا درت build and run، باينه بلي راح نلقاه صحيح. اذا مديت له n is equal to 7، راح يقول لي بلي 7 is prime number. Okay، اذا مديت له مثلا 12، يقول لي 12 is not a prime number. دوكا كيفاش نجينيراليزيو هذا البرنامج باه يدير لي ال primes اللي قل من 100؟ انا مادام البرنامج تاعي هذا يدير لي check if n is prime ولا لا لا، واش ندير؟ بكل بساطه ال n هذاك نمشيه من الواحد حتى ل100، وهو يقول لي وقت يكون prime يكتب. Okay، تسمى واش معناتها؟ معناتها ال case ولا الحاله وين يكون موش prime ما نحتاجهاش. Okay، نحيوها. ثاني حاجه، ال n انا ال user ما يعطينيش ال n تاعي، صح؟ تما ثاني نحيو ال print اعطيني ال n هذيك و scan n، ومن بعد easy ندير ال n تاعي يمشي من الواحد حتى ل100. اذا درت build and run، البرنامج تاعي راح ياخذ لي غلط. علاش؟ لانه ال count هذاك ما بدلتوش. انا كل ما يمد لي n جديد، ال count لازم يبدا à zéro، صح ولا لا لا؟ بصح في الحاله هذه ما قلتلوش à chaque fois بدلو ل zéro. عليها كل ما ندخل لل for هذيك، كل ما يبدل لي ال n لازمني نعطي له ال count يساوي zéro. نزيد هذا السطر وندير build and run، راح نلقى باللي البرنامج تاعي صحيح 100%. نشوفوا تمرين جديد اللي هو داخل في ال nested loop، يعني اللي يكون loop وداخلها loop. Okay، نحاولوا التمرين هذا يقول لك بكل بساطة حاول ترسم لي هذه الاشكال في ال langage C ولا دير لي programme اللي يرسم لي الاشكال هذا. نبداو بالشكل هذا. نلاحظ باللي عندي انا lines and columns. غالبا في هذا النوع من المشاكل واش ندير؟ ندير ال i تاعي يتبدل بال lines. Okay، يعني يدي لي واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، يعني ال number of lines. انا imaginez كي يكون ال i تاعي واحد، j واش يدي؟ ولا نقدر واش نكتب؟ انا راح نكتب واحد، صح؟ كي يكون ال i يساوي اثنين، واش راح نكتب؟ راح نكتب واحد وزوج. واش معناتها؟ راح نكتب واحد حتى ال i، حتى الزوج اللي هو ال i. Okay، اذا كان ال i يساوي ثلاثة، واش نكتب؟ نكتب واحد، زوج، ثلاثة، اللي هو ال i ثاني كيف كيف، ثلاثة هو ال i. Okay، تسمى يعني كي تقول كعلاقة عامة، واش ندير؟ راح نكتب من الواحد، زوج، ثلاثة حتى لل i، وال i تاعي هذا منين؟ من الواحد حتى للربعة. Okay، نحاول نديرها هذه في برنامج. ندير ال loop تاعي عادي، for i equal من 1 حتى less or equal than 4، ولا ندير less than 5 كيما نحب. Okay، ال j تاعي واش يدي؟ باين بلي يدي من الواحد حتى ال i، ونكتب ال j تاعي عادي، printf %d j. Okay، اذا درت build، انا راح نلقى واحد، واحد، زوج، واحد، ونلقى يعني هذه الكتبة هذه. علاش؟ لاني ما درت في اي وقت، ما درتش يعني في البرنامج تاعي ما درتش ارجع للسطر تماما. Okay، تما نسقسي روحي انا وقت يتبدل ولا وقت نرجع للسطر انا. Okay، اذا درت one moment of reflection، تقول لك باللي راك ترجع للسطر كل ما يتبدل ال i تاعك، صح ولا لا؟ يعني تكتب ال j، كي تخلص ال j كامل تكتب ترجع للسطر. تسمى نكتب printf هذيك backslash n ولا break line بعد ما يخلص ال j تاعو، كيما رانا نشوفو هنا. اذا درت build run، راح يخرج لي الشكل كيما متوقع. شوفوا الشكل الثاني هذا اللي قاعد كيما الشكل الاول تقريبا. Okay، اذا شفت لاحظت، نديرو انا كيما الاول، i تاعي يبدا من الواحد لربعة، و j تاعي يبدا من الواحد حتى ال i عادي. Okay، بصح كون نحب نجيب relationship كيما درت من قبل ما بين ال j وال i، مانيش راح نلقاه. علاش؟ لانه هذا ال counter تاعي ولا هذا هو يمشي بالواحد، زوج، ثلاثة، أربعة حتى ل10، يعني يزيد بالواحد. تما انا في الحالة دي واش ندير؟ ندير counter، مادام يزيد بالواحد ندير variable اللي نسميه counter، اللي يبدا من الواحد ويمشي لي يزيد لي كل خطرة. Okay، وقت يزيد لي انا كل ما يكتب مرة يزيد، صح ولا لا؟ عليها واش ندير؟ ندير printf %d counter، ومن بعد نزيدو بواحد مباشرة، غير نكتب نزيد واحد. Okay، وندير باين وقت نرجع انا للسطر، اللي كي نرجع للسطر انا تبقى نفسها، كل ما يتبدل i ولا قبل ما يتبدل i exact ارجع للسطر. Okay، تما نكتب printf backslash هذيك n قبل ما يتبدل i. Okay، وندير هذا وندير ال build انا. Donc اذا حبيت نجينيراليزيها، باينه باللي الربع هذاك نبدلو بال n عادي. اذا درت build run، باين باللي راح يخرج لي هذا الشكل اللي راهو توالكم. نشوفوا الشكل اللي موراه، اللي هو عبارة عن stars، يعني النجوم. Okay، كالعادة راح ندير ال i تاعي راح يمثل لي هو ال lines، يعني هو السطور. Okay، ال i نبداه من الواحد، زوج، ثلاثة، أربعة. Okay، لهنا واش عندي؟ عندي يعني نشوف بلي عندي white spaces، يعني espace. Okay، وعندي النجوم. انا باه نرسم الشكل هذا، اول حاجه لازم نرسم قبل ولا نكتب قبل شحال عندي white spaces، ومن بعد نكتب شحال عندي star. Okay، نولي ندير كيما كنت مالف ندير من قبل، ال i نديه واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، ونشوف شحال عندي spaces ولا شحال عندي white space في كل سطر. Okay، اذا شفت في السطر الاول، راح نشوف بلي عندي ثلاث فراغات ولا ثلاث white spaces، في السطر الثاني زوج، في السطر الثالث واحد، بصح في السطر الرابع صفر. نفس الشيء بالنسبة لل stars. Okay، في stars عندي في السطر الاول هو واحد، في السطر الثاني ثلاثة، في السطر الثالث خمسة، وفي السطر الرابع سبعة. Okay، انا واش لازم ندير؟ لازم نكتب spaces و star بدلالة ال i تاعي، صح ولا لا؟ Okay، مادام ال i تاعي يزيد بشويه و spaces راهم ينقصوا بشويه، يعني ال i يزيد بالواحد و spaces راهم ينقص بالواحد، تسمى واش راح يكون؟ راح يكون minus i plus كش ما حاجه. Okay، درنا هذه الفكره من قبل. تسمى يعني كون نعوض انا ال i تاعي بالواحد مثال، راح نلقى باللي واش نزيد هو ربعة، يعني normalement ربعة minus i. Okay، stars تاعي ثاني نفس الشيء، انا stars تاعي ال i تاعي يمشي بالواحد، stars راهم يمشيو بالزوج، واحد، ثلاثة، خمسة، سبعة. تسمى واش راح يكونوا؟ راح يكونوا 2 times i، يعني اثنين في i plus كش ما حاجة. اذا عوضت مثلا par exemple i بالواحد، واش راح نلقى؟ راح نلقى اثنين i وشحال؟ بصح نلقى واحد، تسمى راح تكون minus 1، صح ولا لا؟ تسمى كي نزيد نجرب باثنين، راح تصلح ثاني كيف كيف، اثنين في اثنين اللي هي أربعة ناقص واحد اللي هي ثلاثة، تسمى كي يكون i يساوي اثنين، صح عندي ثلاثة، and so on. نكمل كيما هكذا نلقاهم كامل صحيح. تسمى واش نهي عندي انا؟ ال i تاعي يمشي من الواحد حتى للربعة، يعني لازم يقيس الربعة. Okay، اول حاجه نكتب ال white spaces، يعني هذيك المسافات البيضاء. Okay، اللي هي شحال؟ هي في الصح هي 4 minus i، يعني j تاعي راح يدي لي من الواحد حتى ل 4 minus i، ويكتب كيما نقولوا حنا مساحه بيضاء ولا white space. نفس الشيء بالنسبه لل stars. Stars عندي 2 times i minus 1، تسمى وشنو هي؟ J تاعي يبدي من ال un حتى ل 2 times i minus 1. Okay، ونكتب هذاك الاخر راح اللي اسمه النجمه هذيك ولا star. Okay، وكالعاده انا وقت نرجع لل star قبل ما يتبدل i بشوي، يعني قبل ما يبدا يتبدل i، غير ما يتبدل i نرجع لل star. Okay، تسمى في الاخر نزيد printf \n. راح نلقى normalement اذا درت build run، donc اذا généralisيت هذا، الربعه تاعي نبدلو بال n، صح ولا لا؟ Okay، اذا درت build run راح نلقى البرنامج تاعي يمشي ويرسم لي كيما راني حابه. نوليو لاخر شكل. اخر شكل تقريبا نديرو كيما الشكل اللي قبله. Okay، واش ندير؟ كل سطر نقسمو لثلاث parts مش زوج. المره اللي فاتت درناه باللي هو ال white spaces و stars برك، صح ولا لا؟ هذه الخطره نديرو نقسمو ال white spaces، وكي يكون يزيد يعني واحد زوج ثلاثة، وكي يكون ينقص اللي هو زوج واحد. تسمى لهنا عندي 3 parts. Okay، واذا حبيت تشوفهم مليح تقدر تقول راح نقسمهم لثلاث اشكال ولا ثلاث مثلثات اللي راكم تشوفوا فيهم هنا. ندير كما المره اللي فاتت، كنا نحسب ال white spaces، واش راح نلقاهم؟ راح نلقاهم باللي راح تكون ربعة ناقص i. Okay، تسمى عليها واش ندير؟ ندير for int j يبدا لي من الواحد حتى لربعة ناقص i. نفس الشيء بالنسبة لل j اللي يزيدوا هذوك من الواحد حتى لزوج، يعني كل سطر راح نلقاه باللي يزيد من الواحد حتى ال i تاعي. كنا نجي نشوف اللي يتناقصوا هذوك، واش نلقاهم؟ نلقاهم باللي يبداو مثلا كي نكون في السطر رقم i يبدا من i minus 1 ويبدا يهبط حتى الواحد. Okay، مثال اذا كنت في السطر الثالث، okay، وش راح يدير؟ راح يكون زوج واحد، يعني هو i minus 1 ويبدا يهبط حتى الواحد. اذا كنت في السطر الاخر اللي هو الرابع، باه يبدا ما يبداش من ربعة، ال i تاعي ربعة بصح هو ما يبداش بالربعة، يبدا من ثلاثة ويمشي، وين يحبس؟ يحبس عند الواحد. Okay، كيفاش ندير هذه؟ سهله ثاني، كيف كيف ندير j تاعي يبدا من i minus 1 حتى ال j greater equal than 1، بصح ال j تاعي في الحاله هذه ماهيش يزيد، ينقص i minus minus. Okay، ونكتب ال j تاعي عادي. اذا حبيت ن généraliserها باين واش نبدل؟ نبدل غير ال for هذاك، وين نلقى ال for نبدلو بال n. Okay، normalement اذا درت build run راح نلقى باللي ال résultat صحيحه وباللي البرنامج تاعي يمشي 100%. ان شاء الله تكون المعلومه وصلت وتمارينات ما يكونوش صعاب بزاف. ان شاء الله اذا عندكم اسئله ولا خليوهم لي في ال commentaire، ونتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه.